والفلاحه. شوفوا معايا تبارك الله المعيزه، الخير ديال مولانا. شوفوا معايا السيد على فكرة دار ليهم باش بداو يرضعوا. شوف ما شاء الله مشاو كيجريو للبلاصه directe ديالهم باش يرضعوا من ديك القراعي اللي حاط لهم تما. داك السيد داير لهم قراعي ديال ليترو معبورين، وداير لهم دوك الراس ديال الرضاعة تمايا. ها انت ما شاء الله، ها انت تيجيو كيرضعوا وكيبقاو مواتهم تيحلبوهم باش كيستافدوا من داك الحليب ديالهم، تيبيعوهم ولا تيبيعوا داك الحليب ديالهم. الصراحة الفكرة هادي زوينة اللي دار لهم هاد السيد هذا. شوف ها انت غير ديك الخشبة دار كل قرعه دار فيها الراس ديال الرضاعة. هذا اللي مازال ما عرفش، هاد المعزه الصغيرة اللي ما عرفهاش، هادي واقيلا جديدة. شوف ها انت والله الا فكرة ناضيه، كيرضعوهم تمايا à l'aise، داكشي مريقل. هاد الفكرة كيديروها بزاف الناس في اوروبا، حنا في المغرب هنا ما عرفتش واش كيديروها هنا ولا لا. هادي في اوروبا موجودة، هما تما راه عندهم الحليب ديال اصطناعي بزاف، ماشي بحالنا هنا. هنا تفارقوا مع مو يموت بالجوع. شوف معايا ما شاء الله داكشي ناضي، ها هما تيرضعوا ومواتهم تيبقى الحليب ديالهم كيستافدوا منهم هما النيت كيبيعوه. فكرة ناضية الصراحة، هاد اللعيبة اللي دار ناضية. ها انت شوف دابا كل واحد شاد الرضاعة ديالو تيرضع، ما كاين لا هادي ولا هادي. ها انت شوف فكرة الصراحة زوينة. الخوت ما تنساوش المتابعة وشي j'aime وشي commentaire. تهلاو لي فراسكم، الله يعاونكم.